الجزائر وتحيا الثوره الجزائريه، والمغاربه لم يفعلوا ثوره. لازم صافي. تريد تبقى دير الثوره المغربيه، خلاص نتناقشوا فيها. السلام عليكم. انزل يلا انزل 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 انزل، خليه ينزل، هو لا تنزله، لا تنزله يا مشرف عشان بعدين يقول نزله. خلاص انزل انزل انزل. انت عبد الملك تريد تبقى ولا تنزل؟ تحية الجزائر، تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية. يلا نهزموا، يلا برا. تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية، وتحية من حرر المغرب العربي، وتحية من حرر المغرب العربي. انا من المنطقة الشرقية من مدينة بركان. غادي نبدي المداخله ديالي بواحد الواقعه اللي كانت وقعت ما بين بوخروبه وجدي والد امي الله يرحمه في بركان. في بركان ايوه قولي. لان كان كيكون معاهم جماعه وجده كلها، كانت مع الجد ديالي والوالد، وفي دار بالحاج ودار رمضاني وهذا كاملين كانوا مجموعه. ايوه. فجدي الله يرحمه كان عنده مستودع ديال السلاح، هو اللي كان كيعطي السلاح للمقاومين مغاربه وجزائريين. اخر مره جا فيها بوخروبه البركان خداو السلاح، وللعلم السلاح كانوا كيدوه لهم مغاربه، هما اللي كانوا كيدخلوا لهم. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتنا وقناتكم على اليوتيوب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وفي أحسن أحوالكم. أصدقاء ديالي، لو كنت أول مرة كتشاهدوا القناة ديالنا على اليوتيوب ما تنساوش تدعمونا باشتراك في القناة، كذلك تفعلوا أخوتي الزر ديال الجرس، لايك الفيديو، بارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم باش تدعمونا أخوتي ونستمروا في نشر مزيد من المقاطع في هذه القناة. الأصدقاء ديالي كيف ما عهدناكم في القناة جبنا لكم مقطع طويل، لايف طويل، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. بلا ما نطول عليكم ندوزو نشاهدوا الفيديو جميع، نتوما حكموا، كذلك كتبوا لي الاراء ديالكم اسفل التعليقات، ونتلاقاو في نهايه الفيديو. تحيا الجزائر وتحيا الثوره الجزائريه، والمغاربه لم يفعلوا ثوره. لازم صافي. تريد تبقى دير الثوره المغربيه، خلاص نتناقشوا فيها. السلام عليكم. انزل يلا انزل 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 انزل، خليه ينزل، هو لا تنزله، لا تنزله يا مشرف عشان بعدين يقول نزله. خلاص انزل انزل انزل. انت عبد الملك تريد تبقى ولا تنزل؟ تحية الجزائر، تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية. يلا نهزموا، يلا برا. تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية، وتحية من حرر المغرب العربي، وتحية من حرر المغرب العربي. انا من المنطقة الشرقية من مدينة بركان. غادي نبدي المداخله ديالي بواحد الواقعه اللي كانت وقعت ما بين بوخروبه وجدي والد امي الله يرحمه في بركان. في بركان ايوه قولي. لان كان كيكون معاهم جماعه وجده كلها، كانت مع الجد ديالي والوالد، وفي دار بالحاج ودار رمضاني وهذا كاملين كانوا مجموعه. ايوه. فجدي الله يرحمه كان عنده مستودع ديال السلاح، هو اللي كان كيعطي السلاح للمقاومين مغاربه وجزائريين. اخر مره جا فيها بوخروبه البركان خداو السلاح، وللعلم السلاح كانوا كيدوه لهم مغاربه، هما اللي كانوا كيدخلوا لهم السلاح، ماشي هما اللي كانوا كيدخلوا السلاح ديالهم. عطاهم السلاح وطلب من جدي انه يسلفوا الفلوس. تقدري تذكري لنا اسم جدك؟ الحاج الطاهر. الحاج الطاهر، عشان اهل بركان عشان تاكدي، لانه قد ياتيك واحد يقول من هو جدك لا يعرفه احد، تكوني مثلا يكذبوك، لكن بما انك ذكرت الاسم اهل بركان اكيد يعرفوا الاسم. ايوه. لا الحاج الطاهر نقول لك حتى الاسم العائلي، الحاج الطاهر العروسي. ونعم. اعطاه بوخروبه فلوس. قال له سلفني الفلوس. اعطاه ما يقارب في هذا الوقت ديالنا الحالي 5000 درهم سلف. قال له عادي غير نوصل للجزائر، عادي هذا فلوسك، هذه نصيفطهم لك نجيبهم لك، عادي يجوك فلوسك حتى للدار. ملي مشى بوخروبه شنو دار؟ مشى علم السلطات الفرنسيه عن مكان مستودع السلاح. لا والله العظيم. وجدي راح فيها 2 سنين ونفاوه من مدينه بركان، داوه العين مومن بحكم قضائي، راه عندنا حتى يعني في عائله عندنا حتى الحكم القضائي، يعني استخرجناه من المحكمه وكل شيء. صيفطوه منفى العين مومن، واحد المكان قريب على مدينه الراشديه لمده 2 سنين، وعطاوه خطيه فلوس، يعني خلص واحد الغرامه مده 2 سنين. هو كان حسابه غادي يعطوه اعدام، يعني السلطات الفرنسيه غادي تعطيه اعدام. اسالك بالله، هذه يعني الحكايه حقيقيه؟ لا والله العظيم، راه شوف شهاده للامانه. يعني انت من حكاها لك، جدك ولا جدتك؟ جدي شخصيا. جدي شخصيا. يعني انت عاصرتي جدك انت في العمر؟ عاصرته. هو شوف، تزاد جدي، كان تزاد في 1917 وتوفى في 2017. اوف ما شاء الله. يعني كم تعمر؟
100 عام، كانت بقات له يمكن شهرين ولا 3 شهور باش يكمل 100 سنه. 100 سنه توفى بكامل صحته، يعني مول الامانات دا امانته وهو بكامل صحته. طيب اكملي يعني راح بخربة اوشى واخبر الناس عن مكان هذا مكان مستودع السلاح. فين كان جدي مخبي السلاح، لان كانوا كيفرقوه على مناطق باش الا شي واحد يعني تشد فيهم ما يتشدوش كاملين. كان شويه في دار بالحاج، شويه في دار الرمضاني، شويه في دار العكاوي، شويه في دار جدي، يعني كان داكشي متفرق. يعني حتى في كما نقولوا في المنطقه الجغرافيه ما كانش كل شيء في بركان. كان في بركان، في الجبال، في الرقاده، في احفر، يعني كانوا يفرقوا المسائل باش ما يديولهمش السلاح كله، يعني ما يتصادرش كله. فانقطعت العلاقه يعني نهائيا. طيب في سؤال، هو رجع الفلوس بخربه ولا ما رجع؟ لا ما رجعهمش. ما رجعهمش. وانا سالت يعني مات وهي في ذمته. في ذمته وحق الله العظيم. انا خلاص يا جماعه، بلغوا ابناء ابو خروبه يبروا ذمه ابوهم. الدين لا يسقط حتى عن الشهيد، حتى لو فرضنا انه شهيد. ما عنده ابناء، ما عندوش اولاد. ايوه، هو لم ينجب. جدته، خالته، عيال عمه، اخوتها يعني، ولا الجزائريين اوراس ولا مالك يدفعوا للاخت 3000 درهم او 4000 يورو. الله يرحم لكم الوالدين، لانه لا فقط 500 اورو، فقط 500 اورو. تقريبا هذا. وعادي نقول لك انا الوالد التبونيون. مرحبا، كيف الحال؟ الله يبارك فيك، الله يسلمك. من اين الاخ؟ مغربي. لا ويلا كيف؟ والله فكرتك تبوني. لا الله يحفظك، انت بخير؟ الله يسلمك. انا في اللايف. الله يبارك فيك. الله، انت هنا، انت من سكان البلاد؟ انا في سطات. وانا في ليفربول اصلا. الله لك الديسمين. الله يحفظك يا اخي، الله يسلمك، شكرا لك. صورة معك. صورة؟ طيب دقيقة يا شباب. احلام، ما رأيك أنتم الورثة سامحوا في 5000؟ لا شوف، أنا والله العظيم شوف شهادة أمام الله سبحانه وتعالى نتحاسب عليها. أنا سولت جدي قلت له واش تسامح له؟ قال لي ما نسامحلوش لا دنيا ولا أخيرا. نتلاقاو في هذيك الدار. قال لي لأنه قال لي سلف، ما قاليش عاوني بالمال، لأن كانوا كيعاونوهم بالفلوس. الله. فيعني فرق من اللي واحد هو قال لي هو طلبها مني سلف. قال لي كون كان قال لي الحاج اعطيني الفلوس انا محتاج الفلوس. يعلم الله كم تدين من آخرين. ضرب الحاج. اسعد النقود هذه لو كون ساعدوا عبد الكريم الخطابي لاخرج اسبانيا، والله العظيم لو ساعدتم عبد الكريم الخطابي رحمه الله ولم تخونوه ولم تاتوا بالحمايه الفرنسيه، والله السلاح سنديتوا الجزائر. اصبر الله يرحم لك. والله لو كنتم رجال ما لجأتم للمغرب، لحررتم ارضكم لوحدكم. لحظه لكن هذا الرجال. يا جماعه اسالكم بالله العظيم، شوفوا الاخت والله ما فتحت ميكروفونها وانتم من اول تاخذ حقها. هي تريد حقائق، أنا أمنتها بالله أني ما تكذب علينا. وأنا قد قالت لكم جدها تعمر 100 سنة. ويكفيك يا أخي أوراس أنه ثبت أنه بخربة كان عند المغاربة، كان عندهم أكلوا شربوا. أنا والله شفت المكان في بركان، شفت الدكان اللي كان ينام فيه والمطعم اللي كان يأكل فيه، وكانوا يسموها المجدوب، وكان متنكر أصلا، وكانوا يأكلوه، وكانوا يقولوا لي والله العظيم العقاوي هذا كان قال لي يا أختي أحلام أن النساء في ذلك الزمن كان إذا ذبحين الأضحية ينزلين للثوار الجزائريين يأكلوا، وكانوا يتبرعين يعني يا أخي أوراس عيب. هي تتكلمك عن حقائق تاريخية. مسألة أنه تدين ونهب أموال الناس وبعدها مات وهم في ذمته عادي، قدوا عند رب العالمين يسامحوه ولا شيء، لكن لا تستطيع أن تنكر أنه عاش عندهم وأكل من خيراتهم. هو غيره من جماعة وجدة. وأنا رحت عند حموشي في الناظور وحكوا لي حكاوي. الحموتي أيوة الحموتي عمي محمد الحموتي. أيوة كملي حكاية جدك يا أختي. فقلت لك فاش كان الجزاء ديالو انه مشى بلغ بمكان فين كان عنده المستودع ديال السلاح، فين كان عنده السلاح، مشى بها بسنتين ديال السجن والغرامه والنفي وهذا. سجنوا هذا الكلام ايام الحمايه، يعني كان الفرنسيين موجودين عندكم. فاش كان محمد الخامس الله يرحمه، فاش كان في المنفى. ايوه يعني وقت الحمايه. الا بغيت نبعث لك الصوره ديال الحكم القضائي، يعني واحد المستنسخ. والله انا اريدك ترسليه، قسم بالله ارسليه. والله العظيم انا نرسلو لك. انا غادي نشوف ان هذا نسق مع المهره ونرسلو لك. ايوه نسقي مع المهره، تمام اوكي. الوالد ديالي، والدي الله يرحمه اللي توفى قريب، كان هو المسؤول عن حمايه بوخروبه في مدينه وجده وكل تنقلاته في المنطقه الشرقيه. ابوكي
الوالد ديالي الله يرحمه. اللي هو ابن جدك ولا كان جدك من امك؟ لا لا هما يعني العائله، الوالده والوالد من العائله. من نفس العائله. اي يعني من العائله كيجيو لبعضياتهم، ولكن الوالد ديالي كان في واحد القسم ديال الامن اللي كان هو كان المسؤول على الامن ديال بوخروبه ملي كان في وجده، والتنقلات ديالو لبركان فاش نقلات الاذاعه من بركان وداوها الناظر عند الحموتي ومع ذلك كيعاودنا الوالد ديالي الدار اللي كانت عنده في وجده اللي كان ساكن فيها كان كينعس فيها بوحدو. من هو بوحدو؟ بوخروبه. كان ما يثق حتى في شي واحد، ما داير الثقه حتى في شي واحد نهائيا، حتى المقربين، حتى من جماعه المقربين، حتى من جماعته المقربين. شوف هما المقربين الاصدقاء ديالو المقربين كان كريم بالقاسم وكان عبد الحفيظ بوصوف. هادو جوج هما اللي كانوا الاصدقاء المقربين ديالو، وكيوصلوا حتى للباب وهو كيدخل يسد الباب وهما كيخرجوا، كيمشي ما كيدخلوش للدار، يعني من الباب كيمشيو، ما كانش يخليهم يدخلوا. الوالد واحد المره قال له راني بحال زعما سمعت الحس، هو كان شويه فيه الوسواس. الوالد ديالي شخصيا من ماله الخاص شرى له القفل باش زادوا للباب، ضاعف له القفل يعني. ضاعف له، قال له ضاعف لي، بغيت زعما قفل مضاعف. لا حول ولا قوه. الوالد ديالي كان شاهد على الجرائم ديال بوخروبه، كان شاهد عليها لانه كان كيمشي مع فين ما مشى. للاسف قتل الناس في مدينه وجده. يا اختي لو انت قلتي لي انك موجوده كنت زرت انا العائله وتوروني حاجات، يعني انا كنت عندكم قبل شهرين الله يسامحك. والله لا، راك مشيت حتى داك اللي مشيت عندهم من العائله. اللي تغدينا عنده. اذا انا اوصل لك عن طريقهم عشان تعطيني الوثائق هذه. اوكي. اذا انا من رايي انك تبلغي العائله يسامحوه في الفلوس، او ما دام جدك قال قبل ان يموت انه لن يسامحه. قال انه ما بغاش يسامحه. انا والله العظيم الا انا سالته شخصيا قال لي ما نسامحوش. شاهدوا من اهله يا استاذ اسعد. هذا يعني يا اسعد لحظه. ايوه الرد ولا ننتظر؟ يا اسعد خلي الرد. يا ولد العاصمه سد المايك. وانت عبد النور او اسمك مساله السرقه هذه يبدوني من الرؤساء، يعني انا سمعت انه هذه آفة السرقه موجوده في المجتمع بشكل مخيف عندكم، يعني حتى الرئيس نفسه ينهب اللي اكلوا ويشربوا يتدين منهم ويمشي يخرب بيت فرنسا. طيب اختي عاد عندك شيء انت ولا نعطيهم؟ شوف انا اقول لك السي اسعد، هادو الاصدقاء اللي قلت لك المقربين ديالو كريم بالقاسم وبوصوف هما اللي كانوا كينفذوا الجرائم ديال بوخروبه، اخر هو كان ملقب بعقب الليل. تخيل استدرجوه المدينه طنجه باش قال له بوخروبه، قال لهم بانني غادي نعطيكم المناصب، يوزع عليهم المناصب. هذه الجريمه الوالد ديالي شاهد حاضر فيها، كان معاه جالسين، وقالنا جابوا صوف من وراه وبالكرافات، شفت الكرافاطه ديال هذا الكرافاطه جا من موراه وخنقوا بها عقب الليل، اللقب ديالو. وملي تدخل للانترنت ولا تهضر مع الجزائريين يقول لك عقب الليل استشهد في كذا ومثلوا بجثته عقب الليل قتل بمدينه طنجه بوصوف، عبد الحفيظ بوصوف هو من قتله بالكرافاطه بامر من بوخروبه. لا حول. بس وفري الباقي. لا تروحي انت، خليكي. عبد الملك ولا اورس واحد منكم؟ والله واش نرد لك، واش راح نقول لك، انا 48% حماق. واش راح نقول لك؟ والله ما قلت خلي الاوراس يتكلم مع الاوراس. خلي نتكلم انا بركه. خلي نرد على الاخت هذه اللي جابت لنا. يا اسعد الشرعي، نبدا ببادئ الامر. بومدين لم يكن يعطي الأوامر لكريم بالقاسم، لأنه كريم بالقاسم أكثر منه رتبة وأكثر منه يعني قيادة. وبومدين جاء في 1957، وعقب الليل الذي تتكلم عنه أنا أعرفه، مات وهو الذي أسس مؤتمر الصمام، وهو عبار رمضان رحمه الله من القادة الكبار في الثورة، مثل كريم بالقاسم. وقلت لك بادئ الأمر يا أسعد، هذه يعني فرنسا فعلت الفتن بين الثوار كريم بالقاسم ثوري وبوصوف ثوري وعبار رمضان ثوريين من الثوار الكبار. عبار رمضان صحيح مات في المغرب، هذه لا ننكر، مات
يا اخي نزل هذا بيسب، هذا نزلها. لا اخويا ما نسبش، لا حبيبي. زنده هذا ما يسبش، لا ما يسبش هذا. دقيقه اخويا يهضر. روح هذا خليه يهضر، روح اتكلم في بلاصتك. خلاص اعطي دورك يا وراس. كل لحظه هو بومدين هذوك الزوج اللي كنت تقولوا يعطي لهم الاوامر هم من صنعوه. بومدين كان في القاعده الغربيه ما كان والو، الضرب كان في ما كانش صحيح. انا من منطقه الاوراس جاي تعلمينا تاريخ الثوره في لذيذه ما يمد حتى امر. هذوك الزوج هم من يمدوا الامور. بوصوف هو مؤسس المخابرات، كيفاش يجي هو بومدين يعطيه الاوامر؟ كانوا بيناتهم كانوا قلت يا ولد العاصمة اسكت خليني نتكلم. نظرة سياسية، كان عنده نظرة عسكرية. لماذا بومدين أصبح رئيس المخابرات؟ كانت واجدة باش تتفاوض مع فرنسا وتحاول لماذا يقاطعون العاصمة دائما؟ ما تمرروش المغالطات. لا يا زيمو يا حبوب انت لي فوق. اصبر ولد العاصمة ارجوك، لماذا أصبح رئيسا؟ سجلها في ورقة يا جماعة. قلنا له إذا كان بومدين أقل رتبة لماذا أصبح هو الرئيس؟ وفعلا هذا سؤال بس تطرح. لأنه الباءات الثلاثة تفهموا أنه ما يكونوش رؤساء. الباءات الثلاثة اللي هما كريم بن قاسم وبوصوف وبن طوبال الثلاثة تفهموا ما يكونوش رؤساء، وهما اللي عينوا هما اللي تفاهموا باش يكون بن بله او الرئيس وتاتا. يا اخي ما تمروش برك المغالطات. الثوره تاعنا كانت ثوره نزيهه، وان اقتتل الاخوه تبقى ثوره نزيهه. اللي قال لك كانوا يعاونوا فينا هذا الاخت كاذبه. كيفاش تعاونينا والاموال تاع واد سوف؟ شكون اللي يجي يوقف مع اموال واد سوف والبسكره والسلاح؟ هذا هو التاريخ السلاح كان يجي على ليبيا، واول مره حاولنا نجيبوا السلاح على المغرب في باخره عطوس بيع بينا الحسن الثاني وتحكمت الباخره وعلى جالها حادثه الطائره. ضربوا القاعده تاعنا كل بعثوهم لفرنسا، باعهم الحسن الثاني. والتاريخ عمره لا ما تقدروش تكذبوه. انا من عائله ثوريه، عندي 6 شهداء حبيبي، عندي 6 شهداء من الولايه الاولى. سقسي الاولاد او يعرفوا ايش معناتها الولايه الاولى. جاي انت تمري المغالطات. بومدين من الناس في الثوره مره سلق من الليم يجي باباك يسالوا صوارد الثوره. هذاك البيت اللي مات فيه عبان رمضان راهو في تطوان وليس في طنجه، باش نصلح لك المعلومه. وهذيك المزرعه ملك للثوره الجزائريه، لأن الثوره الجزائريه كانت تملك بيوت في فرنسا، في المغرب، في تونس، وكانوا يستعملوها المجاهدين حين يتنقلوا. السلام عليكم، ما تمروش المغالطات. طيب لحظه لحظه يا اخي، لحظه لو سمحت زيمو سد المايك ديالك لو سمحت يا اخي الكريم. الاخ الذي يتحدث سد لها المايك لانه بيقاطعنا بعد شويه. المشكله انهم بيتكلموا بطريقه متعبه. انا حاولت الان افهم ماذا فعل الحسن الثاني، ما فهمت والو. انا ما بيعطوني عقلي فر عقلي، لانه يا اخواني تعبتونا. اخينا الاوراس والاخ هذا زيمو، ليش بتدخلوا متشنجين يا اخي؟ والله انك تتكلم باسلوب استفزازي يا حبيبي. ما استفزيتك، انا لله وانا اليه راجعون. من يستفزكم انتم؟ صلى على رسول الله. ما استفزيتك ولا استفزيتك. انا اطالبكم فقط. والله العظيم انا حاولت اجمع كلامك يا اخي. اذا المغاربه فهموك يردوا عليك، اما انا والله ما فهمت والو، بانه انا لهجتك ما فهمتهاش وبتسرع سرعه. انا اقول لكم ادخلوا مسترخيين شويه علشان تهزموا هذول اللي بيضحكوا عليكم. هذول واحد ما اشرح لي انا التاريخ تاعي. يا اسعد هم ما يعرفوش ولا اسعد هم لا يعرفون التاريخ يا اسعد. هذا تاريخنا صاحبي. تاريخي نفخر به خويا. داكور سيتو داكور نخبخت كوا. الله يخرب بيت فرنسا. خلينا نكملوا يا اسعد، خلينا نكملوا. لحظه يا اخي لحظه. هو قال عباره يعني شوي غريبه. قول لي. انا ساعطيك الدور تتعدلها. يقول لك الثوره كان عندها املاك حتى في فرنسا. ثوره ضد فرنسا وعندها املاك في فرنسا. عندها اشتراكات يا اسعد، اشتراكات. لحظه اشتراكات جزائريين. اصبر يا حبيبي، خلوني افهم. اولا انا اريدك ان تتكلم بهدوء. قل لي كيف الحسن الثاني يحتويك. لحظه اصبر
يعني الكلام الذي أنا ولد العاصمة بيرد عليكم فيما هو شأن يخص المغاربة والأخت أحلام. شوف، يعني من غير المعقول أنك تقاتل فرنسا وعندك استثمارات في فرنسا وعندك أملاك في فرنسا، هذه يعني ما أدري كيف زلت عليك. اشتراكات يقولوا لها أسعد، اشتراكات جزائرية في فرنسا على أملاك. يا إله إلا الله، قال أملاك يا أخي اسمعني يا جزائريين كان عندهم مقاهي وأموال المقاهي يا اسمعني يا أخي، اسمع يا أخي، أنا قد قلت لك لا ما تلاعبش معايا في الكلام، ما تلاعب معك يا أخي، أنا قاعد أحط لك النقاط وأنت فندها لي، بس لا تقاطعنيش، خلني أكمل. يعني لك أملاك في فرنسا وأنت في نفس الوقت ثائر ضد فرنسا، هذه مش راكبة. أوكي نفهمها لك. لا إله إلا الله، خلني لا ما أكمل يا صاحبي، لو سمحت يا أخي سد المايك حقك، لا ما أقول لك افتحها. ما تاخذش خويا. السلام عليكم، تعييني نتايا والله. مع السلامة يا أخي، مع السلامة. يعيك صح يعيك. سير يا أخي سير، الله يفتح عليكم. يعني تريدوا تهدروا هكذا؟ فكر نفسك في بيتكم عند مرتك وعيالك ولا كيف؟ أنت في لايف واحنا نردنا واش بالك نهبطوا عبد الملك ونتهناو، خليهم هما في بعض. مع السلامه، هربوا باسكو يسعد علي. يلا هربوا احنا نهضروا هما كيجيبوا مع السلامه. بومدين الراجل تجي وحده كيما هذه تهضر في بومدين، الله لا يتربحها. اذا كان بومدين يحكم الجزائر كومبلي ما تجي وحده كيما لحظه عندها والسرق هما يا اخي ما يجيبوش للسعود تقطع الكلام يا سعد الشرعي، تقطع الكلام، لا تخليه تقطع الكلام يا سعد الشرعي، تقطع الكلام ولا تخلي واحد يكمل، ما تخليه لما يعطيك حقائق. شوف تحيا الجزائر وتحيا الثوره الجزائريه، والمغاربه لم يفعلوا الثوره. لازم صافي، تريد تبقى دير الثوره المغربيه، خلاص نقشوا فيها. السلام عليكم. انزل يلا، انزل خليه ينزل، هو لا تنزله يا مشرف عشان بعدها يقول نزله. خلاص انزل انت عبد الملك، تريد تبقى ولا تنزل؟ تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية. يلا انهزموا، يلا برا. تحية الجزائر وتحية الثورة الجزائرية، وتحية من حرر المغرب العربي، وتحية من حرر المغرب العربي. نزل كل حاقد على الجزائر. انسحاب جماعي. يلا سير يا عبد الملك، سير يلا، سير معاهم المقبرة. انسحاب جماعي. لحظة يا أخي، لحظة أحلام، والله العظيم عالم. أنا باقي شوية أفتح السيارة وأنط، يعني والله لحظة يا أخي، لا قد طلعنا شوية، خلينا نتنفس يا مشرف. لحظة يا أخي، لحظة. إذا بيسكت يسكت، ولا لا قد تنزلنا واحد. يلا أخذنا نفس من الأولين. واو، إيش من نوعية هذول البشر يا أخي؟ إيش من نوعية؟ أنا عاطيه مساحة وعاطيه وقت وعاطي كل شيء، وداخلين مثل الثيران. هذا دليل على انه ما عندك حجة. والله رفع الصوت دليل ضعف. شوف كيف بيتكلم بتار، والله فتار بيتكلم وحاطط رجل على رجل، ويمكن بيأرجل، ويمكن بيفسفس بهذولاك الحبوب هذولاك يأكلونها، وانا قاعد اتكلم. ولد العاصمة بيفتح وكذا. الاخت اخت مرة بركانية محترمة، فتحت تكلمت كالبني ادم. انتو كلامكم مش طريقة اوادم، مش طريقة يا أخي. الطريقة الذي بتتكلم بها أنت ما هيش طريقة ناس عاقلين. عندك مشاكل نفسية، دليل على أنك مو واثق. ولا الواثق واثق، يعني تلقى هادئ متوازن صابر إلى أن يأتي دوره، لكن بوم طاح بوم طم، في الآخر تنسحب انسحاب جماعي. مذلين. طلع يجي يقول لك الثورة الجزائرية عندها أملاك في فرنسا وهي ثائرة على فرنسا، وقال لك لا هذا تاريخي، هذه ثورتي لا تناقش. انت بتكلم شوشع. حد قال لك ان انا شوشع؟ ولا حد قال لك ان انا عمي تبون؟ امامك سعادة شرعي، ما يمكن تمرر علي حاجه انت هكذا. لازم اوقفك وقول لي. يقول لك الحسن الثاني مدري ايش باع، يعني هو مأكلك ومشربك وعاطيك وجده وعاطيك بركه وتاركك تبقى. كبسوا قد معي انذار. عليكم يمكن القلم او ما ادري ايش حصل. ادعوا كبسوا قوي. الحسن الثاني تاركك في وجده وتاركك في بركه ولم يحرض عليك ويحث المغاربه على ان ياكلوك ويشربوك ويغسلوا لك ثيابك ويفهموك ويخليك ثائر ويقروك مثل بوتفليقه مثل بن بله بن هذول كلهم. في الاخر تجي تقول لي الحسن الثاني اخذ الاسلحه وباعهم. يا اخي والله العظيم قسم بالله العظيم عقليه الحجر. الاخ انا كذبت.
يا اسعد والله كله. شوف سبحان الله، تقول انت تصف الجزائريين التبونيين، ماذا تريد وراء مثلا كلمه التبونيين مثلا؟ وش فيها انت؟ لا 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 ما فيها حتى شيء يا سيدي. نمشي معك في كلامي، ولا فيها ولا شيء. لماذا تطلق اسم التبونيين هكذا؟ اقول لك شوف لحظه انت سالتني، خليني ارد عليك. تفضل. حتى اميز الجزائري من التبوني، لانه في جزائريين احرار لا يخضعوا للتبون. شوف اقول لك اسعد اخي، اسعد لحظه انت امام خيارين. اقول لكم مثلا انا عندي خلاف مع انصار تبون، هؤلاء انا اسميهم التبونيون، وعندي يعني بقيه الجزائريين هذول نختلف ونتفق معهم، لكن التبوني انا اميزه. يعني انت تريدني اقول لكم الجزائريين واعمم عليكم كلكم؟ ما ترضيك هذا الكلام. ولكن انا احدد يعني شريحه معينه وهم التبونيون الذين يصدقوا عم يتبون. اذا في واحد يكذب اكبر كذاب وعم يتب. شوف بما انك شفت هذه، شوف والله العظيم يا اسعد، احنا الجزائريين حتى واننا ناقمين على نظامنا. شوف تبغي هذا المصطلح دتها ناقمين على النظام، الا لا والله سنحارب من اجل حريته. اقسم بالله، يعني مش حريته، لما اشوف انسان ضد هذاك الانسان ساقف مع النظام تاعي مهما كان. انا ثاني انت ما تحبناش نقولوا احنا المغاربه العياشه والصناغله ولا نجبدوا الملك تاعهم. لا نريد ذلك يا اسعد، والله العظيم لا نريد ذلك. ايش دخل انتم ما خليتوا حاجه ما قلتوها فيهم؟ لا اسعد، المشكله انك هل انت محامي على المغرب؟ انت فقط تريد يا اسعد، شوف انت فقط تريد ان تستقر في المغرب، وان شاء الله تستقر. تريد ان تبني لنفسك محيط وتكون، قلت لك كما قلت لك من قبل، تكون انت نجم في وسط النجوم. فهمتني؟ لا يا اسعد والله احنا ليس مانع ولا مانع، والله العظيم والله العظيم احسن ما قررت انك تعيش في المغرب، احسن ما قررت. فهمني؟ طيب سد لي المايك دقيقه لو سمحت. هذه من الاسلحه الخطيره عندك، تسد المايك. لا شكرا معليش، لانه انا سمعتك. شوف انا سمعتك واعطيتك. لا معليش، لا اخذنا مع بعض اخذ ورد، لكن معليش. اخذ ورد نعم، وانا اريدك فقط ان تمنحني وقت حتى اتكلم. تفضل. لن يتم ذلك الا بسد المايك. يعني اذا تفضل. شكرا لك اولا انك جزائري لم تسب طبعا، وانت هنا نادر. تخيل ان الوضع وصل عندكم اننا نستغرب انه الجزائري يطلع ما يسب. تخيل المستوى الذي وصل فيه انهيار منظومة الأخلاق عندكم، لدرجة أنه السب عندكم عند بعضكم كثيرين منكم يعتبر سلاح. يسب الأم وجدة الأم وينحي السروال وحالتكم حالة. لذلك أنا أشكرك أولا أنك جزائري محترم، طلعت وأخذت وأعطيت معي دون أن تسب. هذه الوحدة أنا أعتبرك أخ، حتى لو اختلفنا في كل شيء أنا سأعتبرك أخ. وأنا أبحث عن جزائري من هذا النوع، وبدأوا الحمد لله كثير يفهموني من بعض الإخوة الجزائريين، بدأوا يعني يدركوا أنه مسألة السب والتنمر ما تفيد معي أنا، ولا حتى مسألة التهديد في الشارع. أنا وجماعة كل يوم نتخابط كل يوم بالأيدي في ليفربول في مانشستر، ما غيروا فيني ولا موقف واحد. شوف أنا هو موضوعي اليوم هو يمني خالص. وأنا والله أحرجت منكم أولا كجزائريين وكمغاربة أنه أقول لكم لا تطلعوش. أنا أريد القسط يمني، أريد أن أناقش وضع اليمن، أريد أن أشوف وضع الحوثيين، لكن أنا ابتليت بكم وأنتم ابتليتم بي. يعني حتى والحساب يمني لاحقيني للحساب اليمني، وعد في الآن طالبين قسط من اللي يطلبوا دائما في الحساب المغاربي الكبير. شوف يا أخي، أنت نظامك التبوني بالنسبة لي كيمني عدو، عليك أن تفهم هذا الكلام. قبل المغرب وقبل أن تأتي فوبيا المغرب وقبل أن دخلوا محمد السادس والمروك والمغاربة في الموضوع، أنا بالنسبة لي النظام العسكري بالنسبة لي كيمني نظام معادي تماما كالإمارات. النظام الإماراتي معادي عندي. شوف رغم أنكم مختلفين، لكن أنا الإمارات عندي عدوة، حكامها وسياستها في اليمن عدوة تريد تمزيق أرضي، وأنت رغم أنك مختلف معها لكنك متوافق معها في دعم الميليشيات الشيعية الحوثية في اليمن والشيوعية في الجنوب. فبالتالي أنت أداة لتقسيم بلدي. وموقفي من المغرب ورفضي لمسألة تقسيم المغرب هو امتداد لرفضي من تقسيم بلدي أصلا. هو موقف نقفه مع المغرب، مع باكستان، مع الجن، معكم أنتم، معك أنت لو أنك تفهم موقفي أنا من القبائل. أنا لا أؤمن بشيء اسمه القبائل.
لا أؤمن بشيء اسمه القبائل. يحاول يقنعوني مغاربة أقول أنا مع الوحدة الترابية للجزائر وسأقف معكم. إذا طلع هذا فرحات مهني يغني ولا جماعة الماك هذا ولا يقولوا انفصال، أنا أقول خسئتم. أنا أريد الجزائر أن تكون كاملة مكملة. إذا المغاربة لعبوا معكم لعبة القبائل كما نكاية فيكم أنكم دعمتم البوليزاريو، هذا شأن مغربي لن أوافقهم فيه. أنا مع الوحدة الترابية، حتى وحدتكم الترابية أنتم. أنا مش متناقض منكم كلكم. يروح تبون يقول للصين أنا مع الوحدة الترابية للصين ضد تايوان الصين ويجي للمغرب ويريد يقسمها. فأنت بالنسبة لي عدو، لازم تعلم من يؤيد تبون هو عدوي في السياسة في اليمن. أنت معك رئيسك تريد تحترم رئيسك، احترم رئيسك، لكن قل أنا مع الشعب اليمني وأكره شيء اسمه الحوثي ونبرأ إلى الله من سياستنا التي تدعم الحوثيين الشيعة والشيوعيين في جنوب اليمن. صافي، هذه النقطة. النقطة الثانية وأختم، إنه المغرب أنا دخلت وسط المغاربة وعرفتهم وعشت معهم وأكلت من أكلهم وشربت من شربهم، والله من أطهر خلق الله. وأنا شهادتي فيكم مجروحة يا جزائريين، لأنني لم أحتك بكم بشكل كبير. لو دخلت كنت سأقول شهادتي فيكم. وأنا أعرف أنكم شعب على المستوى العام شعب عربي مسلم، فيه غيرة، فيه دم، فيه نيف، فيكم خير، يعني أنا لا أقول. لكن الشعب المغربي شعب مرن، شعب ذكي، شعب يعرف كيف يصنع الأصدقاء. أنتم تصنعون الأعداء. شوف، تصنعون عدو وما هوش عدو. أنا شوف، أنا أقول لك أنا معك في كل الملفات. لو أنت تجي وتدرس وضعية كسعد الشرعي مع الجزائريين ستجد أنني متفق معكم في 90%، مختلفين في 10%. أنا مختلف معك أنك تريد تقسم المغرب، بس هذا الذي أنا أختلف معك. أنا مع الوحدة الترابية للمملكة المغربية، وأنا ذهبت إلى الصحراء وطفت الصحراء. أنا معك ضد المطبعين، وأنا معك ضد صهاينة العرب، وأنا معك ضد الإمارات ومشاريعها في اليمن، وأنا معك في دعم فلسطين، وأنا معك في كل شيء. أنا ضدك فقط في الملف المغربي الجزائري، لا أؤمن بشيء اسمه بوليزاريو، وضدك في قذف أعراض المغربيات. بس يعني أنا وأنت متفقين في 80%، لكنكم بغبائكم للأسف الغباء الجزائري مستفحل تجيدون صناعة الأعداء. أمس كنت مع معارضة سعودية اسمها علياء الحويطي، نجلد في صهاينة العرب بما فيهم الصهاينة في المغرب، وصهاينة العرب في المغرب، وصهاينة العرب في اليمن وفي السعودية. قاعد نجلد فيهم ونجلد فيهم ونجلد فيهم، ويطلع لك جزائري يا علياء هذا مرتزق، هذا عامل للمروك. يا حمار، ما دخل المروك في الموضوع، احنا نتكلم عن صهاينة العرب. فبالتالي أنتم تجيدون صناعة الأعداء، بينما المغاربة فيهم جينات الذكاء، فيهم جينات كيف يكسبون الأصدقاء، وصفاتهم هكذا غصبا عنك تحترمهم. أختم لك بعبارة، لو تطلع تقول قصائد في خاوة، أنت الآن قلت أنك تحب المغاربة، والله لو تطلع تعمل معلقة من المعلقات السبع في حبك للمغرب والمغاربة وكذا وكذا وكذا، وأنت لا تؤمن بوحدتهم الترابية، يقولوا لك حبك هذا بلو واشرب ماء، لا حاجة لنا فيها. أنا شفت المغاربة يناقشوا في أي شيء إلا التراب، إلا وحدتهم الترابية. يختلفوا في كل شيء إلا هذه. ومن يعترف بالبوليزاري ولا يؤمن بمغربية الصحراء، هذا هو عدو، حتى لو قال أنه يحبهم، حتى لو قال فيهم عبارات الحب والغرام وعملت قصائد المعلقات ورحت، حتى لو أنك تروح تبوس يد محمد السادس ما يعتبروك والو. فبالتالي اخرج من موضوع أنه إحنا إخوة وإحنا كذا كذا. وإذا كانوا إخوتك على الأقل في موضوع الصحراء هذا أنت لا تستطيع أن تقول شيء، قل شيء. إذا كانوا إخوتك معناته أنه عرضهم عرضك، ومحارمهم محارمك، والمغربية الكبيرة أمك، والصغيرة بنتك، والذي في عمرك أختك. فبالتالي عليك أن تتبرأ من وكالة أنبائك الرسمية، وكالة أنباء الجزائر الذي تتحدث باسمك والذي تصف المغرب بمملكة الرذيلة. شوف يا أخي والمتحدثين كلكم، رجاء أنا سأعود إلى الشأن اليمني. أرجوكم لا تدخلوني في الجزائر والمغرب، وإنه إذا كذا أنا بأنهي اللايف هذا وارجع للحساب المغاربي. أما هنا هذا شأن يمني، وبعد شوية أنا أريد أن أسمع أصوات يمنية. أخي أحمد، تفضل. شكرا على المساحة هذه، شكرا. نستسمحك لأني تصعدت معك في لايف يمني لأنه لم تتح لنا الفرصة طوال عامين نطلب جيس ولم نأخذ.
لا انت ما جيت عندي، انت ما جيت لا عندي. والله فقط مشكله تغيير الاسماء فقط. ما اسمك ما كان اسمك انت؟ والله كثير، كلاشينكوف، غسال الموتى كثير. خلاص انا عرفتك، خليك هكذا احمد بالذات وخلاص. احنا نطلعك شخصيا، وهما كلاو لك بلادك وجوعوا مليون صبي وما تتكلم عليهم. اسعد، علاش ما تتكلمش على السعودي اللي جاه ترامب كي كان رئيس وداه 400 مليون فوق ريسانهم؟ علاش ما تتكلمش على المغرب اللي جايبين الصهاينه حاطينهم امام الجزائر؟ علاش ما تتكلمش على الاماراتيين اللي الدعاره عندهم 100% في بلادهم؟ علاش ما تتكلمش على هذوك كامل هذوك البلدان وتتكلم غير على الجزائر؟ تعرف علاش نتكلم على الجزائر؟ باسكو الجزائر ما عطاتكش فرصه باش تدخل لاراضيها وتسب الشهداء. في نهار اليوم يا اسعد كاين واحد يشتم واحد مات ونقول عليه جمجمه، شهيد ولا ليس شهيد؟ قال لك ربي سبحانه وتعالى قال لك ما تذكروا موتاكم الا بالحسنه، وانت تطلع المغاربه وهما يشتموا في الشهداء وهما انت في بالك هذه الصحراء الغربيه والمغربيه وهذه انت كون جاوا رجال ما يعرفوش يرجعوا لبلادهم اللي خمن شحال عندهم هما يحاربوا على زوج شبر ما داوهاش. كون جاوا رجال ما يروحوش يرجعوا سبتهم ليليا. كون جاوا رجال ما يجيبوش الصهاينه يخرجوا كامل الناس من بلادهم ويخرجوا مساكن اهلهم من البيوت. كي تتكلم اسعد، انا نصيحه للوجه الله، باسكو الفلوس يخلصوا واحنا مسلمين واحنا عرب. انا اشوف انا مع النظام تاعي، انا جزائريه وحره. انا كان نظام سابق فاسد، الان جانا عمي تبون حل قداش من شركه، استرجع كل شركات الجزائريه الحمد لله، والجزائر تسير في تطور. من حبه ومن كرهها. انت تكره الجزائر فقط لانها لم تعطيك التاشيره للدخول أراضي الجزائرية والمسقية بدماء الشهداء فقط، وهذا ماشي في صالحك. في الأول وفي الآخر ما يكونش في صالحك. تهجم على الجزائر من كل بلدان العرب، قال لك القافلة تسير والكلاب تنبح، صح ولا لا؟ دوك انت كي تروح كل لايف تلقى أسعد وكامل مطلعين لايف عليك. وش تقول اسعد انا راني مشهور، راني لبس عليا كامل اللايفات تاع اليوم راهم عليا. هكذاك حنايا الجزائر، الاماراتي يطلع يهدر على الجزائر والسعودي يطلع يهدر على الجزائر ومن هذا انا اشتغل ليبي ما هدرش على الجزائر، باسكو الليبي عنده النيف كيما عندهم الجزائريين. الليبي عنده النيف، وانا ما تقولش انا باسكو الحكومه تعطيني ودير لي وكل شيء، باسكو اللي يحب يرزق يسترزق ربي اللي يرزقه، ماشي العباد اللي يرزقوه. بصح انا عندي حاجه واحده برك، انايا اللايفات تاعك المره الجايه كي دير لايف مع المغاربه انا نجيب لك رفض التاشيره تاعك يا حبيبي اللي درت لها طالب في الجزائر، نقول لهم هاو اسعد الشرعي علاش يسب في الجزائر. خساره. شكرا. والله غير خساره. انا نعرف المغربي عنده تقولوا احنا عندنا يروحوا يديو صحراء المغربي الغربيه، يروحوا يديو سبتهم ليله ينفضوا الغبار على رواحهم، يحاولوا الصهاينه اللي ولات المغرب بيس، ولات بني صهيون بيس. انا نعطيك نصيحه، دير لايف على تعرف واش صرا في فلسطين وفي غزه وفي اليوم في رفح. وعلاش ما دير؟ وي تفضل. انت بداتي تكرري، خلاص وصلت الفكره. شكرا لك. امير اللي بعدها دير لايف على الفلسطينيين مساكن اليوم يموتوا جوع وما لقاوش حتى عربي ينقذهم، هم قدامهم في المشهد. لا طبعا انا مطمئن. تبون قال الفلسطين قضيه بيحلها وي قضيتنا فلسطين قضيتنا وي. شكرا لك. لانهم اللي قدامهم كامل رخص. شكرا لك. حاب القناضر الرخاص. انا نقولها لك وعلى بها بلادك انت رابت وضاعت. استعرف باللي بلادك ضاعت ورابت من السعوديين ومن الاماراتيين اللي قدامك. الله يعطيك العافيه. والجزائر باسكو ما عطاتكش تاشيره. شكرا، مع السلامه. شكرا. لا يوجد شيء نعلق عليها الامانه. الاخ امير تفضل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. تحياتي لك استاذ اسعد. مرحبا. تحياتي لضيوفك الكرام. اول شيء يا اخي انا احب ان اعزيك في امك، لاني بصراحه لن اعزيك وجها لوجه، مع انه نعيش على بعد خطوات من بعض.
نعيد الى مساله اليمن. صوتك بعيد يا صاحبي. انا بعيد. ارفعه شوي ارفعه. نعم عزيتك في امك لاني لم اراك منذ زمن بالرغم انه نعيش على بعد خطوات. مسألة اليمن يا صديقي العزيز، أنا عرفتك. أنت تعرفني. نعم وأنت تعلم وأنت تعلم عشت في اليمن لمدة 3 سنين. أي نعم ارفع صوتك يا أمير، ارفع صوتك شوي. والله أرفع صوتي ما بعرف كيف. هذه أول مرة أصعد لايف to be honest. بعيد شوية بس ارفعها عشان أسمعك لأنه أنا التليفون راح يدخل في فمي يا رجل. شوية. طيب الحين كويس الحين نوعا ما. لا بأس. طيب أرجوك تحملني. مسألة اليمن يا صديقي، وأنت تعرف أن اليمن تعز علي كما تعز على بلادي. أنا جلست في اليمن 3 سنين، حاولت أن أعلم المادة اللي أنا مختص فيها، وبالنهاية خرجت أتعلم أكثر مما علمت اليمنيين. ما شاء الله. صدقني وأنت تعلم. مشكلة اليمن يا صديقي هي ليست مشكلة سنة وشيعة. المشكلة الأساسية إيران. ركز على هذا المصطلح إيران، لأن إيران ليست أصلا إيران مش مسلمة يا صديقي. هم يرفعون شعارات إسلامية وكذا يعني انظر ماذا فعلت إيران في بلدي هذا. انظر نحن نعيش نفس الظروف تقريبا، نفس المشاكل اللي تحصل في صنعاء تحصل في بغداد نفسها. اللي عندي القادة اللي موجودين في بغداد كلهم مدعومين من إيران كلهم. وانظر النتيجة ماذا حصل في العراق الآن. يعني إذا كانت اليمن يعني مدمر اقتصاديا، فالعراق بلد نفطي ومدمر اقتصاديا أيضا، وهذا السبب يعود إلى إيران هي التي ساعدت معظم يعني مثل ما مكنت الحوثيين في اليمن مكنت الحكومة العراقية في العراق أيضا، نفس كلهم تابعين لإيران. فالمشكلة هي إيران، المشكلة إيران وسياسة إيران في المنطقة. يعني انظر ومن يدعم إيران؟ إيران لا أحد يدعمها. إيران تدعم نفسها. إيران لها أجندات معينة في المنطقة. هذه تدمير العرب تماما يعني يعني مسح الهوية العربية تماما، وحتى الإسلام يأخذوه في طريقهم. فهمت يا صديقي؟ فعندما والله يا صديقي أنا يحز بنفسي عندما تتكلم. ركز على إيران فقط، لأن إيران هي الشيطان الأكبر في المنطقة. يعني تريد السيطرة، شبكة عنكبوتية تريد السيطرة على بلدان المسلمين كاملة. هل تعتقد بينك وبين نفسك، اسأل هذا السؤال، هل تعتقد إيران مثلا تحب أي عربي؟ هذا أداء الفارس القديم المتجذر. هل تتصور أن إيران تدافع عن مسلم مثلا؟ مستحيل. هي واللي يحصل تقتل المسلمين. صح يا صديقي. فهي الشيطان الأكبر، هي سبب تدمير معظم البلدان. واللي يحصل في اليمن يا صديقي هي كبوة جواد، واحنا عندنا امل كبير في اخواننا اليمنيين ان ينهضوا من جديد ويعلموا ما هو الصح وما هو الخطأ، وانا متاكد سوف يصلوا الى بر الامان في يوم. متأكد. ان شاء الله. الله يحفظك. تحياتي لك استاذي، وتحياتي لضيوفك الكرام، واتمنى في يوم من الايام ان تعود اليمن كما كانت. انا سأمر عليك. انا لسه عايش في نفس المحل. سأزورك في المحل، وايضا سكني. يعني لو ضيعت لي 30 ولا يهمك نزورك. والله انت تعلم انا من عشاق علي عبد الله صالح. يعني هذا الرجل يعني والله بيحبوك العفافيش اللي بيطلعوا بعد شويه. يلا يا استاذي، تحياتي للموجودين، وشكرا على منح المساحه. شكرا الله يحفظك يا اخواننا. اليمنيين هربوا. الاخوه اليمنيين عندي 40 شخص طالبين حديثهم، ما ادري كم 30 وما ادري كم شخص. اليمنيين كلهم شردوا، كافوا الجزائريين والمغاربه وشردوا. في يمني هنا غلقوا الميكروفونات يا اخي اللي فوق. عمر غلق الميكروفون يا عمر، لا نسمعكم اللي فوق، ما نسمعكمش نهائيا الميكروفونات. طيب تفضل يا اخي بوس اللي تحت.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. افتح يا أخي بوس، افتح. أسعد الشرعي زرق ومدحدح، كي راك لاباس؟ صحتك بخير؟ ايش هذا الكلام؟ أنت بتسبنا هذا الحين؟ لا أخي، يعني أنت منور باللغة الفصحى، أنت منور. بالله عليك. يا جماعة قولوا لي إذا هو بيسبني. يسبني. لا أخي، لا ما نسبكش. علاش نسبك أخي؟ زرق سبني. هو سبني بالله عليكم، سبني. ما سبنيش يا جماعة عليكم، خليتوني أنزلها. الله يخرب بيت فرنسا. خلاص ارجع يا أخي، ارجع. يسبني. الله يلعن الله يا تبوني. يا جماعة سبني ولا ما سبنيش؟ طيب اليمنيين ارجعوا اليمنيين ارجعوا. الإخوة اليمنيين تعالوا. أخي عبد الوهاب. السلام عليكم. لنا ساعة وحين نقول لك نشارك نرد على الإخوة. أيوة رد بس صوتك بعيد. لا والله إنه قريب عينك. والله ما أسمعك يا جماعة، أنتوا تسمعوه؟ مش حدث. ما أدري، كان أول واضح قوي. ما بالله من عندك ولا ما عندي نفس الوضع ونفس المنطقة ونفس الإطار. هيا دق يلا دق. اسمع يا أخي، يجب أن الإخوة الجزائريين والمغاربة والسعوديين واليمنيين يجب أن يفكروا بالبعد القومي الكبير، البعد الإسلامي العظيم. هذه الإمارات أو هذه إمارات الطوائف الموجودة الآن هي إمارات طوائف مثلها مثل الأندلس قبل سقوطها. يجب التفكير إلى ما بعد. هؤلاء الحكام أزلام صنعهم الاستعمار، البتول والشمبول كلهم مجرد زنابيل واستعمار. هذا يلبس ثوب الاشتراكية، وهذا يلبس ثوب القومية، وهذا يلبس ثوب التحرر، وهذا يلبس ثوب الدعارة، وهذا يلبس خادم لإسرائيل، وهذا خادم لإيران، وهذا خادم، وكلها يعني كلها أقاليم وكلها تحكم من محافل الماسونية. يجب التحرر من الحكام والتحرر بالعقلية. العقلية يجب أن تتحرر عند الجميع من المصري إلى التركمانستاني. الجميع. نحن في عالم إسلامي واحد، هدفنا واحد، شرع الله وإقامته. من وقف معنا من الحكام فليذهب معنا، أما من بقى فليبقى إلى الجحيم، ما له إلا تحت التراب. حكامنا جميعا، هذه الحقيقة. الجميع يحارب الله، الجميع يحارب الله ورسوله باسم القومية، باسم الوطنية، باسم التحررية، باسم المغنيين والرقاصات، سواء في الخليج أو في الإمارات أو في مصر. هذا كله مجرد إلهاء للشعوب، أو حتى كرة القدم إلهاء للشعوب فقط. يجب النظرة إلى البعد. نحن كلنا إخوة، دين واحد يحكمنا من الشرق إلى الغرب. نحن الآن العالم الغربي أو الرجل الأبيض يدخل في الإسلام بأعداد كبيرة، سواء بسبب غزة أو بغير سبب غزة. دين الله ينتشر وهم الفاتحون. إن لم نحرر أنفسنا ونكون نحن قادة الفتح، فإنهم سيكونوا قادة الفتح بإذن الله، وهذا ما أتوقعه. فلنسقط. احنا قال لك إيران. ماذا تريد يعني؟ أنت ماذا تريد أن يتخلى الناس عن حكامهم الحاليين ولا كيف؟ الجميع ما لهم إلا مزبلة التاريخ أو تحت التراب. جميع يعني أنت هذا الكلام حر. يجب أن يكون خالد اسلامبولي كله حر، كله مرافق للزعيم. لا هذا تحريض على العنف يا أخي، هذا تحريض للاغتيال. هذا هؤلاء والله ما لهم إلا هذا، لأنهم كلهم أصحاب دعارة وأصحاب فسق ومجور محاربة لله. لا يوجد من منهم من يقود أمة إسلامية أو يقود. تقول لا أخي عبد الوهاب، تريد الناس كلهم يكون. وصلنا للختام ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم خليو واحد لايك، اشتراك في القناه، كذلك فعلوا الزر ديال الجرس، بارطاجيو اخوتي الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تدعمونا ونستمروا في نشر مزيد من المقاطع في هذه القناه. الاصدقاء ديالي غادي نهضروا شويه على المحترفين المغاربه واللي تلقوا هذا الاسبوع رفقه الانديه ديالهم في الاستعدادات الدوريات المحليه وكذلك المسابقات الأوروبية. ويعني واللي لفت الانتباه ديالي صراحة هو اللاعب المنتخب المغربي أقل من 17 سنة دابا ولا أقل من 20 سنة، واللي توج مع المنتخب المغربي ديال أقل من 17 سنة بكأس إفريقيا وقدم واحد الأداء اللي كبير. اللاعب عبد الله وزان اللي كنتمناو كل التوفيق ليه ان شاء الله مع فريق اياكس امستردام الفريق الاول. نتمناو ان شاء الله انه يقدم شي مستويات كبيره ويفيد فيها المنتخب المغربي الاول. نتمناو ان شاء الله نشوفه في المنتخب المغربي. لاعب صراحه فنيات عاليه، لاعب مهاري، اسيست، كيعرف يسجل، يعني تبارك الله عليه صراحه. عبد الله وزان مستقبل
ديال المنتخب المغربي. هذا هو اللاعب ديال 2030 ان شاء الله. وصلنا خوتي الختام ديال الفيديو، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.